بونجور ميزامي ومرحبا بكم في قناتكم ليكسبير ايكول دو في اي الخبير مدرسة الحياة. دونك اللي كيشاهدنا لاول مرة يدخل القناة غادي يجبر دروس خاصة باللغة الفرنسية للمبتدئين يشاهدها، واللي ما فهمش شي حاجة يخلي لنا في التعليق. وما تنساوش ايها الاوفياء ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. اذا لنتابع اصدقائي درس اليوم في ليكسبير ايكول. العنوان ديال الدرس هو l'expression de la modération d'adjectifs très ou assez أو لا باللغة العربية هو تعبير عن الاعتدال الصفي أو الاعتدال ديال الصفة. عندنا très وعندنا assez. غنبداو أول expression أو أول تعبير هو très واللي المعنى ديالها بالعربية جدا. شنو هي très؟ très هي indique un superlatif absolu d'un degré élevé devant un adjectif, un adverbe, un location, un participe passé, un adjectif verbal et dans certaines locations verbales. المعنى هي أنها تشير إلى فائقة مطلق وعلى درجة عالية ديال كتجي قبل الصفة، الحال، عبارة، نعت، صفة لفظية، وفي بعض العبارات اللفظية. عندنا تري هنايا كومبليت ان ادجكتيف، يعني بما اننا غندرسو تري بانها اكسبريسيون دو لا موديراسيون دادجكتيف، جاتنا هنايا تري كومبليت ان ادجكتيف، يعني كتكملنا واحد الصفه اي انتنسيفيكاسيون دو سونس دو لادجكتيف، وكتكتف لنا من المعنى ديال الصفه، يعني كتزيد واحد الحده على واحد الصفه حنا باغيين نقولوها. باغ اكزومبل ولا مثال بحال عندنا هنايا très vieux elle 104 ans، يعني قديم بزاف، قديم جدا، لديه 104 سنوات، يعني قديم بزاف، يعني très زادت الحده على ديك l'adjectif اللي هي قديم vieux جعلتها قديم جدا très. il a 104 ans par exemple، يعني عندها شي 104 ديال السنوات وهي كاينه. مثال ثاني très près de chez moi à 1 minute à période، معنى انها قريبه من المنزل ديالي او قريبه جدا من المنزل بالنسبة لي بدقيقة من الوقت، يعني قريبة من الدار ديالي بزاف، يعني بحال لاصقة ما بيني وبين المنزل مثلا، او بيني وبين داك الحاجة اللي كنهضروا عليها دقيقة ديال الوقت، لدرجة ان نقدر داك المسافة لا ديستانس بدقيقة ديال الوقت. دابا غادي ندوزو لا دوزيام اكسبريسيون اللي هي با تري. المعنى ديالها ماشي بزاف، ليس كثيرا، ليس جدا، يعني كتخفف من الصفه ديال تري. لاحظنا هنايا حتى هي كومبليت ان ادجكتيف، يعني حتى هي كتكمل واحد الصفه او ريلاتيفيزاسيون دو سونس دو لادجكتيف، حتى هي كتضيف واحد الطابع كتضيف واحد الطابع نسبي للمعنى ديال الصفه. الا كانت تري كتكتف المعنى ديال الصفه، با تري كتضيف واحد المعنى، واحد الطابع نسبي للمعنى ديال الصفه، يعني كتقلل من داك الحد ديال ولا داك ديال التكتيف ديال التخيل اللي كتعطي الصفه، وكترجعها عباره عن طابع نسبي، عندها واحد النسبيه. كيف عندنا هنايا في المثال با très vieux il a
68 ans. يعني ماشي قديم بزاف، ليس قديم كثيرا. عنده لديه 68 سنة. لاحظتوا قلنا تري فيو عطينا واحد لاج او واحد العمر اللي هو كبير بحال 104 ديال السنوات، ولكن ملي زدنا با تري قللنا من السنوات اللي كنا عطينا في ليكزامبل الاول. يعني هي ضفات واحد اولا قلت من الحده ديال اللي كانت كتعطيها قلت من الكثافه ديال الحده اللي كتعطيها تري نصيفه، ورجعنا الله 68 ans لا 68 سنه. غادي نشوفوا ليكزامبل الثاني او لا المثال الثاني. pas très près de chez moi à 15 minutes à période. يعني ماشي قريبه لي من الدار ديالي بزاف، يعني قريبه بما فيه الكفايه. يعني ليس قريب من منزلي كثيرا، هناك 15 minutes à période. يعني كاين واحد 15 دقيقه ديال الفرق ديال الوقت ما بيني وبين. يعني با تري ملي كتعدنا تري كان عندنا يعني تكثيف، كان درنا 1 مينوت لدرجه ان 1 مينوت يعني قريبه يعني من الدار ديالي واحد النسبه ديال 1 مينوت. ولكن فاش زدنا با تري يعني قللنا من التكثيف ديال ديك تري اولا قللنا من الحده ديال ديك تري اللي كتضيفها للصفه، ولاتنا من 1 مينوت حتى ل 15 مينوت اولا 30 مينوت. يعني قللنا من الحده. با تري près de chez moi à 15 minutes à Paris. يعني ماشي قريبه مني بزاف، بيناتنا واحد 15 دقيقه. هنذكركم بالدرس اللي قبل اللي هضرنا فيه على التوقيت، وقلنا بان الا كنا بغينا نقولوا ربع ساعه نقولوا كار، يعني 15 دقيقه هي كار فقط للتذكير. وغادي نشوفوا دابا ليكسبرسيون اخرى اللي هي assez. assez المعنى ديالها بالعربيه يكفي، يعني واحد الحاجه اللي يعني كافيه. حتى هي complete an adjectif، حتى هي كتجي باش تكمل لنا الصفه. et relativisation du sens de l'adjectif، حتى هي كتضيف واحد الطابع نسبي للصفه. حتى هي بحال ديك با تري، حتى هي كتضيف واحد طابع نسبي للمعنى ديال الصفه. عندنا اكزامبل هنايا اولا مثال. assez vieux il a 68 ans. يعني قديمة بما فيه الكفاية لديها قديم بما فيه الكفاية لديه 68 سنة. يعني assez vieux اعطات واحد النسبية في واحد العمر، ولا واحد خفت العمر ديالها، يعني ما هو كبير بزاف ما هو صغير بزاف، يعني عطات واحد النسبية يعني متوسطة بحال الاعتدال تقريبا. قلنا assez vieux يعني قديم بما فيه الكفاية. غنشوفوا ليكزامبل الثاني او لا المثال الثاني هو assez près de chez moi à 15 minutes à pied. يعني الفرق ما بيني وبين يعني قريبة من منزلي بما فيه الكفاية، يعني قريب من المنزل ديالي بواحد التوقيت اللي هو كافي اللي عطاه لنا هنايا 15 مينوت ابي. يعني نقدر نمشي 15 دقيقة على رجلي ونوصل، ماشي بعيد لي بزاف وماشي قريب لي بزاف. غنمشيو ليكسبرسيون اخرى ولا رابعة واللي هي با assez. با assez يعني لا يكفي.
او لا با اسي بواحد المسافه اللي ماشي كافيه، ولكن في المتوسط. حتى هي كومبليت ان ادجيكتيف، حتى هي كتكمل لنا واحد الصفه insuffisant de caractère de l'adjectif، يعني واحد الصفه اللي كتكون قريبه تسالى ميزه ديالها، يعني كتفيد واحد الصفه اللي قريبه تسالى داك الميزه ديالها. بحال اكزامبل هنايا ولا المثال با اسي نوف لا فواتور ا 45000 كيلومتر، يعني ماشي جديده بما فيه الكفايه. هاد السياره عندها تقريبا 45000 كيلومتر، يعني با اسي لا يكفي، ماشي كافيه. غادي نمشيو ليكزامبل الثاني اولا المثال الثاني. pas assez près de chez moi à 15 minutes à pied، يعني ماشي قريبة لي بما فيه الكفاية، ولكن نقدر نمشي يعني قريبة لي بواحد 15 دقيقة على رجلي. يعني ليست باللغة العربية ليست قريبة إلي بما فيه الكفاية، ولكن ب15 دقيقة ماشي ولا على رجلي. كانوا هادوما هما لي زيكسبريسيون، يعني لي زيكسبريسيون اللي كيتمشاو لا موديريزاسيون دو لادجيكتيف تري او اسي، يعني وجوج الاخرين اللي كيتمشاو مع تري او اسي اللي هما با تري او با اسي، اللي كيقلوا من الحده ديال هاد لي زيكسبريسيون اولا كيقلوا من التكثيف ديالهم اللي كيعطيوه للصفه اللي كتجي موراهم. دابا غنتقلوا لدرس اخر اللي هو l'expression de ressemblance ou de la différence، اولا باللغه العربيه التعبير عن التشبيه او الاختلاف. غادي نبداو بلي زيكسبريسيون دو لا ressemblance اولا ديال التعبير ديال على التشبيه. عندنا جوج اكسبريسيون اولا جوج ديال التعابير اللي كنعدلوهم، كاين موا اوسي وكاين موا وي. اشنا هو اولا الرونسومبلونس. الرونسومبلونس هو rapport entre des personnes présentant un certain nombre de traits physiques ou psychologiques communs. يعني بالعربية هو العلاقة ما بين الناس والوجود ديال بعض الحاجات ولا بعض الأرقام الجسدية والنفسية المشتركة بيناتهم. عندنا ليكسبريسيون موا اوسي، يعني كتعبر حتى انا، موا وي انا يعني باللغة العربية انا نعم، موا اوسي وانا ايضا باللغة العربية. غادي هاد الرونسومبلونس اما كنجيو فاش كنكون عندنا نفس الرأي اولا فاش يعني نفس الرأي ما بيننا وما بين شخص اخر، من بعد طرح واحد السؤال بحال في المثال عندنا هنايا tu vas au cinéma، يعني واش تبغي تمشي للسينما. جابو اخر قال له مثلا يعني زعما الشخص وافق انه يمشي للسينما، بغى يمشي للسينما، هذا بغى يوافق الراي اولا عندهم نفس الراي، غيقول له موا اوسي حتى انا او انا ايضا انا بغيت نمشي وانا ايضا، يعني عندنا نفس الراي. لا ما نقيل نعاود انا نفس ديك الهضره اللي قال هو، غادي نكتفي بالقول موا اوسي. غادي نمشيو ليكسبريسيون الثانيه واللي هي موا وي، حتى هي باش كنكونوا عندنا نفس الراي، ولكن ما بغيناش نستخدموا موا اوسي، نقدروا نستخدموا موا وي.
بحال هنايا tu n'y vas pas au cinéma يعني ما غتمشيش للسينما. قال يعني انا ما غنمشيش للسينما. قال له moi oui انا يعني انا ما غنمشيش يعني انا ما ماشيش. يعني عبر على الرأي ديالو المشابه للرأي واحد آخر بعد طرح واحد التساؤل أو لا واحد السؤال. كان هذا هو لا ressemblance. دابا غادي نمشيو l'expression de la différence. أشنا هو la différence؟ La différence هو la différence est ce qui dessine et ce qui oppose deux choses ou deux personnes, éventuellement plusieurs, deux à deux. C'est le résultat de leur comparaison ainsi que le fait de frères. La différence est aussi le cas entre deux quantités, l'accès d'une quantité sur une autre. أولا بالعربية هو الفرق الذي يميز شيئين أو شخصين وربما أكثر من اثنين في وقت واحد في واحد الوقت واحد، وهو نتيجة المقارنة بينهم وكذلك حقيقة الاختلاف. أو هو الفرق ديال الفرق المبالغ زائد من أحد الكمية على الآخر. يعني الفرق ديال واحد جوج الحاجات في الكمية أو لا ديال واحد الصفة اكسيتيرا. كاينين بزاف ديال ليكسبرسيون دو ديفيرونس منهم moi non plus هي بحال comme moi. عندنا هنايا في المثال tu ne vas pas au cinéma moi non plus ديال الاختلاف. هذه مثلا انا عندي الرأي ديالي مختلف على واحد الشخص اخر، غادي نقول له moi non plus. ليكسبرسيون اخرى او ثانيه في لا ديفيرونس كاين moi non انا لا. يعني انا لا يعني ماشي بحالك، ما عنديش نفس الرأي ديالك، ما عنديش نفس هادشي اللي قلتي نتينا دابا. la même opinion. Tu vas au cinéma moi non. لا ما بغيتش نمشي للسينما، ما عنديش نفس الرأي ديالك. دابا غادي ننتقلوا لدرس اخر واللي هو le superlatif de l'adjectif construction. يعني هو الفائقة من الصفة. كاين عندنا degré de supériorité يعني درجة من التفوق، و degré de l'infériorité أو لا ديال الانحناء، أخر ديال شي حاجة اللي هي عالية، أخرى ديال شي حاجة اللي هي ناقصة. structure أو البنية باش نعبروا على هاد la superlatif de l'adjectivité. كنعدلو les articles définis le la على حسب لو مو واش masculin ولا féminin، plus ولا زائد plus اللي هو degré de supériorité زائد l'adjectif أو الصفة اللي حنا غادي نعبرو عليها. بالنسبة للدوغري دو لانفيريوريتي تا هو كنعدلو لادجيكتيف ديفيني، مثلا لو او لا بالنسبة فيمينا او لا الماسكولين على حسب اللي عندنا لو مو اللي عندنا، بلوس زائد موان اللي كتعبرنا على لانفيريوريتي زائد لادجيكتيف او لا الصفة اللي حنا باغيين نعبرو عليها. عندنا par exemple هنايا او لا مثال بالنسبة degré de supériorité. Paris est la ville la plus grande de France. إلا لاحظتوا
structure قلنا عندنا les articles définis la ou le زائد plus زائد grand. هنا عندنا اخترنا لا حيت لا في non féminin. لا في هي كلمة مؤنثة. عندنا لا زدنا plus اللي كتعبرنا على degré de supériorité grand de France. يعني باريس هي أكبر مدينة في فرنسا، من المدن الكبرى في فرنسا. لا بلو غراند أكبر مدينة في فرنسا. عندنا في l'exemple الثاني ce producteur vend les légumes les plus beaux de quartier. قلنا les articles définis قلنا لا أو لو، هذيك بالنسبة للفيمينا والماسكولين. ولكن إلا كان عندنا البلوريال لا أو لو pour le singulier. أما إلا كان عندنا البلوريال أو لا الجمع كنستخدمو لي عاد، كنزيدو بلو عاد l'adjectif أو لا الصفة اللي باغيين حنا نعبرو عليها في لا supériorité. حنا عندنا هنايا لي ليغوم نون بلوريال ولا واحد الكلمة اللي في الجمع غادي نعدلو معاها لارتيكل ديفيني لي، حيت لي هي اللي كتفيد الجمع. غنزيدو عليها بلو عاد حتى الصفة اللي هي بل رجعت لنا بو، حتى الصفة اون جونبر اي اون نومبر، حتى الصفة يعني كتمشي مع كتمشى مع على حسب النوع وعلى حسب العدد. يعني كانت عندنا لا بلو بيل بالنسبة للمؤنث، لا بلو بو لو بلو بو بالنسبة للمذكر، ولكن لو قلنا ليغومي لي بلو بو يعني الجمع خاصنا حتى في الجمع الصفة نبدلوها وسانتريس، يعني كتمشى على حسب العدد وعلى حسب النوع دو كارتيer. غادي نمشيو بالنسبة degré de l'infériorité. D'infériorité عندنا ce restaurant est le moins cher du quartier. Ce restaurant عندنا le restaurant donc l'article défini اللي غادي نعدلو هو le moins يعني زائد moins plus l'adjectif اللي هي cher du quartier. يعني هذا الريستورون هي أقل يعني غلاء ديال هذا الكارتي هذا ولا ديال هذا الشارع هذا. غادي ننتقلوا بالنسبة لو superlatif de l'adjectivité construction irrégulière. بالنسبة للأشياء اللي هي irrégulière اللي ما عندهاش اللي ما كتمشيش مع القاعدة. كاين بون بالنسبة للماسكولين، بالنسبة للمفرد bon avec deux n e b o deux n e. بالنسبة للفيمينين يعني ماسكولين ولا عفوا féminin singulier bon avec b o n deux n e s pour le pluriel. بالنسبة للجمع عندنا موفي بالنسبة للماسكولين أو بالنسبة للمذكر المفرد المذكر. موفيز بالنسبة يعني زدنا او دو féminin à la fin de mot mauvais pour le féminin masculin أو عفوا pour le féminin singulier. بالنسبة المؤنث المفرد موفيز ولا موفي بالنسبة للجمع المذكر أو لا pour le pluriel masculin كنكتبوه
موفي افيك اس، يعني موفي اللي كنستخدموها في لو ماسكولين سينغولير بلس اس كتعطينا البلوريال بلوريال ماسكولين. بالنسبة للموفيز بور لو فيمينين ولا بالنسبة للمؤنث سينغولير جينا نعدلوها في المؤنث الجمع ولا بلوريال كنزيدو لا اس او اس à la fin. عندنا petit pour le masculin singulier بالنسبة للمذكر المفرد المذكر، petite يعني petit plus e à la fin du féminin. pour le féminin singulier بالنسبة للمؤنث المفرد petite. إلا كانت بالنسبة للمؤنث بوتي بالنسبة للمؤنث كنزيدو لا المؤنث الجمع كنزيدو لا او اس. بالنسبة للمذكر الجمع كنزيدو لا غير اس ا لا فان. غادي نمشيو لو ميور pour le masculin singulier بالنسبة للمفرد المذكر le لاحظتوا le l'adjectif ou l'article défini pour le masculin اللي هو le بالنسبة للمذكر le meilleur. بالنسبة لبغينا نقولوا المؤنث أو لا الفيمينا masculin غنقولوا la meilleure، يعني بدلنا l'article défini le بلا وزدنا e à la fin e de féminin à la fin ديال le mot meilleur ورجعتنا لا ميور. بالنسبة للجمع كاين لي ميور كنديرو لارتيكل ديفيني لي و لي ميور او اس ا لا فان. لو بير اي لا بير كنبدلو لارتيكل ديفيني لو بالنسبة للماسكولين الا بغينا نعبرو على الماسكولين ولا بغينا نعبروا على الفيمينا، يعني لو بالنسبه للمفرد المذكر ولا بالنسبه للمفرد المؤنث ولي بور لو بلوريال ولي بالنسبه للجمع. عندنا لو موندر بالنسبه للمفرد المذكر عفوا المفرد المذكر لو moindre يعني le l'article défini le pour le masculin et la moindre عفوا la moindre بالنسبة للمذكر عفوا المؤنث المفرد. les moindres بالنسبة للجمع أو لا ممكن نبدلو l'article défini pour les deux، يعني les moindres بالنسبة للmasculin pluriel وبالنسبة حتى le féminin pluriel. le plus بالنسبة للمفرد المذكر mauvais le plus mauvais يعني بالنسبة للمفرد المذكر. بالنسبة la plus mauvaise للمؤنث المذكر عفوا المؤنث المفرد et les plus mauvaises بالنسبة les deux بالنسبة للجمع المذكر وبالنسبة حتى للجمع المؤنث. le plus petit pour le masculin singulier أو لا المفرد المذكر la plus petite بالنسبة للفيمينين singulier أو للمؤنث المفرد ou les plus petits بالنسبة les plus petits petites avec es à la fin pour la féminin بالنسبة للمؤنث الجمع ou غير avec s يعني les plus petits avec s à la fin بالنسبة للمذكر الجمع. عندنا هنايا des exemples. C'est le meilleur acteur du film. لاحظتوا le meilleur acteur هو واحد le mot masculin singulier استخدمنا معاه le meilleur اللي كتفيد حتى هي المفرد المذكر. عندنا
cet étudiant a obtenu la plus mauvaise note. لاحظتوا لا l'article défini لا كتعود على la note le mot note. لا عندك شي عملنا ما كتعودش على l'étudiant كتعود على note حيت l'étudiant masculin singulier كتعود على la note اللي هي féminin singulier. هذاك الشيء عندنا la plus mauvaise note. Maintenant l'article défini là qui s'intéresse masculin féminin ou mauvaise عندنا la plus mauvaise يعني mauvaise avec e à la fin اللي حتى هي كتعود على الفيمينا. ou là exemple آخر il a peur des malades ou il pire يعني la pire. L'article défini là pour le masculin le féminin singulier. Je n'ai pas le moindre idée. Je n'ai pas la moindre idée. La moindre pour pour féminin singulier. غادي ننتقلوا دابا les compléments du superlatif. يعني les compléments du superlatif introduits par la préposition اللي نعدلوا معاهم les propositions de, de, la, du et de, elle apostrophe. عندي des exemples هنايا. Le Mont Blanc est la plus haute montagne d'Europe. لاحظتوا عملنا la plus haute montagne d'Europe. درنا دي apostrophe parce qu'il دو فوايل ما كيتلاقاوش كيحذفنا واحد درنا دي apostrophe مع la plus haut. L'exemple الثاني le plus grand des musées de la France c'est l'œuvre. C'est le tableau le plus cher de toute l'exposition. يعني كان هذا هو الاستعمال ديال لي compléments de superlatif et le superlatif de l'adjectif. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الدروس مزيان وعرفتوا كيفاش كنستخدموا لي ديغري دو سوبيريوريتي وكيفاش كنستخدموا لي ديغري دو لانفيريوريتي. امتى كنستخدموا لي ارتيكل ديفيني لو ولا ولي و لي ادجكتيف اللي كانوا irréguliers تا هما حفظوهم الا قدرتوا تحفظوهم او الا قدرتوا يعني تعقلوا عليهم بحال بون اي بون موفيز اي موفيز. يعني امتى كنزيدوا اس امتى لو مو كيكون صالح بالنسبه للماسكولين بالنسبه للفيمينين لي دو على فوا. امتى ما كيكونش يعني كيكون عندهم الاختلاف اخر كنزيدوا لو اس اخر كنزيدوا لو اس اي اكسيتيرا. عاودوا هاد الدروس قراوهم مره او جوج ثلاثه حاولوا انكم تعدلوهم في دي زيكزامبل اولا في امثله وتصردوهم لي اولا تكتبوهم لي في التعاليق وانا غادي نصحهم لكم ان شاء الله.